السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني مشاهدي ومشتركي القناة الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. هيونداي سوناتا موديل 2014. المشكلة في هذه السيارة صعوبة تشغيل المحرك في الصباح، إما في باقي ساعات النهار يكون الوضع طبيعي ويشتغل المحرك مباشرة بدون تأخير. في هذا الفيديو سأشرح لكم إن شاء الله بالتفصيل أغلب الأسباب التي تؤدي لعدم اشتغال المحرك في الصباح، أو بالأحرى تأخير اشتغال المحرك. غالبا أعطال تأخير اشتغال المحرك صباحا تحتاج لفحص عدة أجزاء، ويكون تسلسل خطوات التشخيص معتمدا على عمر السيارة، وأيضا وضع المحرك وضفيرة الأسلاك وبرودة الجو. بالبداية، أهم سببين لتأخر اشتغال المحرك هما: أولا حساس حرارة ماء المحرك، وثانيهما هو خلل في البخاخات أو الإنجكترات. يعتمد كمبيوتر السيارة بشكل كبير على ال ECT أو الإنجن كولن تمبرتشر سنسر، أي حساس حرارة ماء المحرك، سواء في بداية التشغيل أو في ظروف عمل المحرك. فبناء أخوان على قراءة الحساس ينظم الكمبيوتر حقن البنزين وكذلك عدد دورات المحرك، معتمدا على البرمجة المصنعية في التعامل ومستندا على حرارة المحرك. تلاحظون أخوان أنه عندما تقوم بتشغيل المحرك في الصباح تجد أن دورات المحرك تصل ل 1500 دورة في الدقيقة. بعد أن يسخن المحرك ترجع وتعاود إلى الوضع الطبيعي. إذا وجدت السيارة تتأخر في التشغيل صباحا، أول فحص تعمله هو فحص حساس حرارة ماء المحرك، نسميه بالدارجة طبعا هنا في العراق بالجوزة الصباحية. طيب كيف يتم ذلك؟ أخوان، يجب أن تعلموا أن كمبيوتر السيارة لا يسجل خلل في حساس الحرارة ما دام الحساس يعطي مقاومة للكمبيوتر، لذلك لن تستفيد من خانة الأكواد. ببسيط العبارة، يتعامل الكمبيوتر مع الحساس عن طريق المقاومة التي يترجمها الكمبيوتر إلى درجات حرارة، وإظهار كود الخلل يعتمد على القطع في أحد الأسلاك، أو خلل ربما في داخل الحساس. مقاومة الحساس تنقطع، تنفتح الدائرة، يسجل الكمبيوتر هاي سيركت، أو ربما يسجل لو سيركت إذا كان هنالك قصر في أحد الأسلاك. طبعا هنا أنت مباشرة تقوم بتشخيص ومعرفة الخلل إذا وجدت الكود، لأنه تصبح الدائرة مفتوحة وتصفر المقاومة كليا داخل كمبيوتر السيارة. هنا يظهر كود وتصبح العملية سهلة. لكن إذا جاءتك سيارة يشتكي صاحبها من تأخر اشتغالها صباحا فقط، فلا يمكنك الجزم بعطل حساس حرارة ماء المحرك. يعني لا تقول له والله يا أخوي الجوزة الصباحية عاطلة، روح بدل جوزة، لأنه عندما تفحص بالبيانات الحية ستجد أن الحساس يقرأ بشكل طبيعي، والكمبيوتر أيضا يتحكم بالمراوح حسب درجة حرارة التشغيل المعرفة مسبقا. يعني سيارات تشتغل على 96 درجة، 97، 98، الأمريكي تقريبا 105 درجة تشتغل المراوح، فتجد أن القراءة منطقية. حساس الحرارة يعطي المقاومة إلى الكمبيوتر، والكمبيوتر يترجمها إلى درجات، وكذلك يتحكم في عداد الحرارة سواء كان من النوع الأنالوج أو الديجيتال، وأيضا يظهر لك الحرارة على شكل درجات. هو يستلم مقاومة ويظهر لك في البيانات الحية على شكل درجات. طيب ما هو الحل المناسب؟ أفضل حل هو بقاء السيارة عندك في الورشة، يعني لا تزم بعطل حساس حرارة ماء المحرك مباشرة. ابقى السيارة في الورشة في الصباح وقبل التشغيل، تدخل على البيانات الحية وتقرأ حرارة المحرك، لكن يجب أن يكون ذلك إخوان في الصباح الباكر. وأيضا يجب أن تكون القراءة منطقية، قراءة حساس حرارة ماء المحرك. كيف منطقية؟ مثلا حرارة الجو 16 درجة، أيضا تكون قراءة الحساس قريب من هذا الرينج أو المستوى. مثلا تجد قراءة الحساس في البيانات الحية 15، 16، 17، 18، قريب من درجة حرارة الجو الخارجي. لكن إذا وجدتها قريب الصفر المئوي أو بالسالب، هنا سيتأخر المحرك بالتشغيل. طبعا لابد أن يسأل أحدكم ويقول
هناك سيارات في أوروبا تشتغل مباشرة في درجة أقل من الصفر، فلماذا تتأخر السيارات هنا بالتشغيل عندما تكون الحرارة تحت الصفر؟ طبعا أقصد قراءة الحساس الوهمية. أخوان، إذا حساس حرارة ماء المحرك يقرأ -1 يسبب، طبعا يقرأ -1 بسبب خلل في المقاومة الخاصة به، فإن الكمبيوتر يحاول إغناء الخليط، يجعل الخليط ريتش، في حين حساسات أخرى تبين العكس. فمثلا حساس حرارة الهواء الداخل للمحرك يبلغ الكمبيوتر عن طريق المقاومة أن درجة حرارة الهواء الداخل المحرك هي 24 أو 24 درجة. هنا التحكم في الخلط والإشعال يكون غير منطقي، بالدارجة يكون على البركة، كما نقول على البركة، الكمبيوتر يعمل على البركة، لذلك تجد أنه لا قرار في تشغيل المحرك. بعضهم يقول أنا أضغط على دواسة البنزين للأخير، وبعضهم يقول أنا أبقى أدور في المحرك لوقت طويل، وهكذا إلى أن تشتغل السيارة. إما عن كيفية معرفة خلل حساس حرارة ماء المحرك، فالحل الأمثل هو مراقبة البيانات الحية كما هو الحال في هذه السيارة، وأفضل شيء هو مقارنة القراءة بحرارة ماء المحرك الفعلية. لاحظوا أخوان كيف أفحص أنا. هنا الحرارة في الجهاز بالبيانات الحية 14 درجة فاصلة 26، وفي قراءة المحرار هذا البسيط استخدمه للتبريد، طبعا محرار بسيط ورخيص السعر، تجده 14.5، يعني درجات أعشار من الدرجة فرق بسيط بين حرارة ماء المحرك وبين قراءة حساس حرارة ماء المحرك. إذن هنا لا توجد مشكلة في الصباح. طبعا كانت هذه السيارة تعاني من تأخر أو تأخير في الاشتغال، لكن استبدلت حساس حرارة ماء المحرك الذي كان يقرأ في الصباح -27 درجة بدون أي قطع في الأسلاك، ولا مشكلة في الفيشة، ولا مشكلة في الحساس، لكن يقرأ -27، والسبب هو تقادم حساس حرارة ماء المحرك وانتهاء وضعه الافتراضي. الآن الوضع ممتاز جدا، المحرك يشتغل بسرعة. طيب، فحصت الحساس وجدته جيد. أنت يعني كفني فحصت حساس حرارة ماء المحرك بهذه الخطوات، وقارنت بين قراءته وبين حرارة الماء الفعلية ووجدته جيد، لكن لا يزال المحرك يتأخر في التشغيل صباحا. هنا أخوان إليكم أغلب الأسباب. أولا، عمر ونوعية شمعات الاشتعال، بالدارجة البلكات، في العراقي في الخليج يسمونها بالبواجي. ثانيا، البخاخات، يجب أن يكون الحقن على شكل رذاذ خفيف وليس كثيف لتوفير خلط بالهواء مثالي، والسماح لشمعة الاشتعال بإصدار الشرارة، أي أخوان لا يغرق المحرك بالبنزين. فإذا كان الخليط جدا غني هنا يسبب تأخر صدور الشرارة من رأس شمعة الاشتعال. وأيضا أن تكون الشرارة كافية لإحداث الانفجار داخل كل أسطوانة، ويعتمد ذلك أي قوة الشرارة يعتمد أيضا على قوة البطارية وكويلات تكبير الشرارة التي نسميها بالكويلات، وأيضا عمر حلقات المكبس، بالدارجة الرنجات أو الشنابر. وهنالك أخوان سبب مهم آخر هو الإيموبلايزر أو نظام الحماية من السرقة، إذ تعاني كثير من السيارات من عدم تعرف كمبيوتر السيارة على شفرة المفتاح في الصباح، وخصوصا في الجو البارد. لماذا يكون ذلك أخوان؟ يكون بسبب تراجع كفاءة المكثفات وكويل قراءة الشفرة في انخفاض أو عند انخفاض درجة الحرارة، وكذلك بعد توقف طويل ليلا في الصباح تجد السيارة لا تشتغل. خصوصا أخوان السيارات يعرفون الأخوان سيارات شيفرليت مثل أوبترا وأفيو وبعض السيارات الكورية، وتشخيص هذه الحالة سهل، أيضا شرحته بالتفصيل على القناة. يمكن كشفه بواسطة جهاز تشخيص الأعطال، يمكن أيضا كشفه عن طريق مراقبة البلسنج أو البارد المتقطع إلى البخاخات، تجده غير موجود مفقود، أو تجد الشرارة غير موجودة في كويلات الإشعال، ويمكن التفريق بينه وبين حساس
كرينك عن طريق ارتفاع مؤشر الRPM قليلا عند التدوير، أو ربما الانتباه إلى لمبة الإيموبلايزر إذا بقت مضاءة، فهذا يدل على عدم تعرف الكمبيوتر على مفتاح السيارة. بعدها تبحث بالأسباب وتقوم بحل المشكلة. وتجد بعض أصحاب السيارات مثلا شيفي أفيو والأوبترا يقومون بتسخين الشريحة داخل المفتاح. أحيانا تجده يقوم بتسخين الشريحة داخل المفتاح ويقوم بالتشغيل، من ثم تشتغل السيارة، أو يقوم بتشغيل وحدة الإيموبلايزر لحث وزيادة كفاءة المكثفات وتقوية كويل استقبال شفرة المفتاح، بالتالي تشتغل السيارة. هنا الحل هو باستبدال الإيموبلايزر أو باستبدال شريحة المفتاح، أو الوصول إلى آخر مرحلة وهي عمل إيمو أوف أو إلغاء طلب شفرة المفتاح من قبل كمبيوتر السيارة. ويتم ذلك أخوان عن طريق البرمجة بواسطة فك كمبيوتر السيارة وربطه على مبرمجات، وقد شرحت ذلك كما قلت لكم بالتفصيل على القناة. طيب، وأيضا أخوان هنالك أسباب أخرى تسبب عدم اشتغال أو تأخر اشتغال المحرك في الصباح. أحد هذه الأسباب هو حساس الكرنك، فقد تجده يضعف للحث في الصباح ويتأخر المحرك في التشغيل. وأيضا خلل حساس الماب أو الماف يسبب التأخر في التشغيل أو التأخير في التشغيل. هنا السؤال: لماذا هذه الحساسات تتغير استجابتها عند انخفاض درجة الحرارة؟ السبب هو أن أغلب الحساسات مصنوعة من مواد تؤثر عليها أو يؤثر عليها تغيير درجة الحرارة، وخواص هذه المواد أو كفاءتها تقل بالتقادم والاستخدام الطويل، لذلك يتغير سلوكها أو بالأحرى مقاومتها بشكل غير متوقع. هنا أخوان ذكرت لكم أغلب الأسباب الكهربائية، وإلى جانب ذلك هناك أسباب ميكانيكية تؤثر على عمل المحرك. أولها ضغط المكابس، فكلما كانت غرف الاحتراق محكمة كانت عملية حصول الاشتعال جيدة. ويسبب أخوان اتساخ حواف الصمامات أو ما نسميها بالعراقي الولفات أو رداءتها إلى تأخر اشتغال المحرك في الصباح، وخصوصا في الجو البارد. أيضا هنالك سبب هو سنتر المحرك، وأقصد به التوافق التام بين عمل أعمدة الكامات، كامات الشفتات، سواء كانت السيارة تعمل بعمودين أو عمود واحد، يجب أن يكون متوافق العمل مع عمود الكرينك. طبعا في الوقت الحاضر سهلت شركات التصنيع كثيرا آلية الكشف على سنتر المحرك. سابقا كان أصحاب السيارات يذهبون إلى الميكانيكي لغرض معرفة سنتر المحرك. حاليا الفني الكهربائي يمكنه بسهولة جدا أن يقوم بمعرفة سنتر المحرك بواسطة البيانات الحية، لأن الشركات إخوان وضعت set points أو نقاط ضبط يمكنك من خلالها معرفة هل المحرك يعمل بتوافق تام أم أنه هناك تفاوت في عمل الكامشفت. أيضا إخوان عازل رأس المحرك أو ما نسميه بالهيد جازجيت الخاص برأس المحرك له دور كبير في إحكام غرف الاحتراق، وأي اهتراء فيه ولو بسيط يسبب تأخر اشتغال المحرك. أما الوضع في سيارات الديزل يختلف عن البنزين لأسباب، هي أن الديزل يحتاج للتسخين قبل التشغيل. كما تعلمون إخوان أن محركات الديزل لا تعمل بشمعات اشتعال، بل يكون الاشتعال فيها يعتمد على الضغط والانفجار، ولذلك يستخدمون شمعات تسخين وليس اشتعال في كل أسطوانة تقوم بإحماء غرفة الاحتراق، ليسهل ذلك عملية حصول الانفجار، لأن الضغط يصل إخوان إلى درجة انضغاط مناسبة ومثالية، مع وجود الحرارة تكون عملية اشتغال المحرك سريعة. إما لمن يسأل كيف يشغلون السيارات أو كيف تشتغل السيارات في الدول التي تنخفض فيها الحرارة لأكثر من 16 درجة، فالجواب هو استخدام تسخين يعمل بالكهرباء.
وهذا التسخين يقوم على رفع درجة حرارة ماء المحرك، بالتالي يمكن البدء بالتشغيل دون الضرر بمحرك السيارة. إخوان، درجات الحرارة المتدنية جدا أو المنخفضة، يعني أكثر من 16 17 تحت الصفر، هنا يكون ضرر على المحرك إذا قمنا بتشغيله بشكل مباشر بدون التسخين. طبعا درجات أخفض من هذه الدرجات إن صح التعبير. كان هذا كل شيء في الفيديو. طبعا فيديو بسيط، ربما فاتني أشياء لم أقم بذكرها، ولكي تعم الفائدة شاركونا تجاربكم في التعليقات لنتقاسم أجر نشر المعلومة. أرحب بأسئلتكم واستفساراتكم في التعليقات، وسأرد عليها إن شاء الله أولا بأول. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا وعليكم بالخير والبركة، ويرزقنا ووالدينا جنته في الآخرة. لا تنسوني ووالدي من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.